السلام عليكم الاخوان، بخير عليكم، تحياتي لكم. انا كنتواجد دابا في واحد العروبية اللي جيت لها باش نخدم في واحد la gare صغيور هنايا. كنت تواصلت مع واحد السيد يعني في الانترنت وهادي، وقلت نجي نخدم معاه هنا في ال chantier. قال لي راه كاينه الخدمة في les gares مع كاس العالم والمسائل، وعمر عليا بالهضره بزايد. قال لي راه كاينه الخدمة. انتم كما كتشوفوها في الخلا كاين واحد la gare صغيور، واحد البلاصة نائية. قال لي كاينه الخدمة ونبقاو غاديين من gare ل gare. فاش جيت لقيت داكشي كامل، يعني هي الهضرة باش تجي باش يدوز بك هو شي ايامات الخدمة ولا يعاون. وانا زربت، فهمتي، زربت، خديت قرار يعني مزروب دغيا دغيا. طن هزيت الحوايج، رخيت الكرا، داك البيت الكرا، وقلت نجي يعني نستافد من القضية ديال ساكن في ال chantier ونجمع شوية الفلوس. وفاش جيت يعني لقيت راسي هنايا مشاكل، وعاد خصك تجيب وما كاينش الخبز كيتباع هنا في الحوانات. المهم مسيره المشاكل الله يفاجئها علينا وعليكم. هادشي اللي كاين.